اخويا لدار باك ولا دار امك ولا دار خالتك ودير فيها العنوان ديالك. اللي مهم شنو هو؟ نهار تجيك اسمع اسمع هادي. سير اخويا لدار باك ولا دار امك ولا دار خالتك ودير فيها العنوان ديالك. اللي مهم شنو هو؟ نهار تجيك سيدي تما يعيطوا لك وسير المحكمه. ما يمكنش المحكمة العدالة بجلال قدرها تقلب عليك باش تجي تحاكمك. انت اللي خصك تمشي عندها. انت مواطن، خصك ترضخ القرار القضائي وترضخ القرار ديال القانون. حنا نقلبوا عليك. اش كيجي اكثر من هكا؟ كيجي كري عندك وكتدير معاه العقد وتيدير يسلم عقد، غير كيدوز عام كيمشي لك. وسير قلب عليه باش دير حكم، سير قلب عليه باش تنفذ عليه. علاش تيمشي ياخذ قرض من البنكه، كياخذ فيه مليون جوج ويبدل ويمشي بحالته من ديك الدار، وسير قلب عليه باش تجيب ليه حكم. علاش اخويا؟ زعما هذه البلاد بالدولة بالمؤسسات بالقضاء، يجي ليا واحد ينصب عليها. اي هاي لا سي. اذا بناء عليه سير اختار العنوان اللي بغيتي، دير فيه سميتك، ونهار تجيك الاستدعاء هذوك الناس اللي كتعرف، خالتك ولا عمتك ولا امك ولا باك ولا خوك ولا اللي بغيتي، غادي يهز التليفون ويعيط عليك وسير للمحكمه. خصك تمشي للمحكمه، لانه الا ما مشيتيش للمحكمة كيصدر لك حكم. اذا فاتت 10 ايام ديال الطعن بالاستئناف يعتبر الحكم نهائيا وقد.